السلام في امبرو بالدارجه. الا قلت لك في هذا الفيديو تقدر تزيد 5 حتى 8 سنتيم في الطول ديالك تيقني. ما جايش نقول لك بلي غنتحكم في الجينات ديالك باش تولي طول، ولكن غنحاول نحل عينيك على شي عادات ما مزيانينش ليك كديرهم ديما كيأثروا على الطول وهرمون النمو ديالك. جايب لك زبدة المعلومات كالعاده، ركز مزيان في هذا الفيديو حيت فعلا غيزيدك شي حاجة ديها معاك. باش دير like و subscribe، الهدف ديالنا نوصلوا 50 K قبل ما يسالي هذا العام. نبداو بسم الله. اول حاجة بغيتك ديرها قبل ما نبداو هذا الفيديو هي سير لشي حيط وتكا عليه. الا كانوا كتافك وراسك ووركك ما قايسيش الحيط فراه عندك bad posture، شي اللي كيأدي انك تبان قصر. غتقول لي ويلي، غنقول لك اياه. شوف الفرق ما بين هاد جوج مشيات، واحد غادي ب bad posture وواحد غادي بوضعيه جسم مزيانه. شوف بعينك شكون اللي طول. المهم الا كانت ال posture ديالك ما مقاداش فراه كافيه انها تبين قصر. داكشي علاش ندوزو للحلول كالعادة. كما قلت لك الا ما كانوش دوك ثلاثة قايسين الحيط اذا عندك الجزء العلوي في ظهرك ضعيف. داكشي علاش احسن تمرين ديرو كل صباح هو هذا wall slides. هذا التمرين كنديرو كل صباح، دير فيه 15 عده، جوج سيريات، غتحس بظهرك الفوق شاعل حيت فعلا تيرا وتستريتشا ديال بصح. واحد العادة اخرى سيئه كتاثر لك على ال posture ديالك كيسميوها nerd neck. هاد العادة تطورت عندنا بزاف في هذا العصر حيت غير خاشين وجهنا في screens، هادشي اللي كيأدي بك انك تولي بحال هكا. فالحاجه اللي تقدر تعاونك انك تقاد عنقك هي تكون واعي بالوضعيه اللي كتشوف بها الشاشات. بالنسبة للتليفون هو يطلع عندك ماشي انت تهبط عنده، اي انك ديما تخليه في نطاق الرؤية ديالك. كما دير مع التليفون دير مع ال PC حتى هو، شري ليه شي adjustable laptop stand ولا حط تحته كتوبة. بالنسبة للتمرين الواعر وال most effective اللي يقدر يعاونك انك تقاد عنقك هو هذا chin tucks. عادة اخرى في ال posture ديالك كتخليك تبان قصر هي الوضعية ديال وركك. بزاف الناس كتلقاهم يا اما مسبقين وركهم لقدام يا اما مؤخرين اللور. انا بغيتك تقادو بهذا التمرين اللي سميتو the kneeling hip flexor stretch، غيعاونك تقاد ال core ديالك، الشيء اللي غيأدي انك تبدا تمشي مقاد. تمرين واحد اخر واعر اللي غادي يعاونك في ال posture ديالك، بحكم اننا ملي كنكونوا ناعسين كنتجمعوا ماشي كلشي، ولكن هذا حتى هو غادي يعاونك في ال posture ديالك. دخلوا مع stretching ديال الصباح سميتو cat cow، كينصحوا به الناس كبار وقدام في هذا ال domaine والكبير هو الله، بحال الدكتور ستيوارت ميغيل. هاد التمرين اللي غادي نقول لك دابا هو اخر تمرين في stretching، الا قدرتي ديرو غير هو غيكون فعال ديال بصح في انك تقاد ال posture ديالك. وهو غتمشي لشي pull-up bar وتعلق فيها 30 دقيقة حتى 3 دقائق على حساب الوقت اللي قديتي عليه. وكما كتشوف في هذا ال study ان التعلاق فعلا يقدر يزيد الطول ديالك بحكم انه كيقاد ال posture والعمود الفقري ديالك. شوف بعينيك هذا ال basketball player اللي الطول ديالو 208 سنتيم كيدير ال hanging 3 دقائق كل نهار. من بعد ما عرفتي كيفاش تقاد ال posture ديالك اللي هي ضروريه، كاين واحد السبب اخر مهم هو النظام الغذائي ديالك. نقص التغذية كيلعب واحد الدور كبير في الهرمونات ديالك وبمعنى اخر الطول ديالك. نقص في التغذية بحالاش؟ بحال نقص في الزنك ضروري تاخذه كمكمل وتستهلك الماكلة اللي فيها زنك كثر بحال اللحم، ولا نقص في البروتين كتكون ما كتدخلش الاحتياج ديالك في النهار من مصادر حيوانية. هاد الحاجة كتلعب دور كبير في النمو ديالك وبالتالي الطول ديالك. ونقص حتى في اليود اللي ممكن تعوضو بالمأكولات البحرية بحال المحار. الماكلة اللي كتخلي هادشي اللي قلت لك ينقص في الجسم ديالك اولهم هو السكر، حاول تبعد عليه، شيء مدمر جدا للجسم ديالك. ثانيا هما الكربوهيدرات السيئة بحال الكرواسون، كيكا، الخبز، اي حاجة بحال هكا. ثالث واسوء حاجة هما الزيوت النباتية بحال اي حاجة مقليه. حاول تبدل هادشي بدوك المكملات والاطعمة اللي عطيتك في الاول، وزيد على انه بدا تستهلك اكثر الزيوت الصحية بحال المكسرات و l'avocat. واحد الحاجة اخرى لزيادة الطول هو vitamine D. كما كتشوف هاد ال study ان vitamine D النقص ديالو كيؤدي الى نقص هرمون النمو، الشيء اللي كيؤدي الى نقص 0.6 سنتيم سنويا، الشيء اللي كيخليك قصر. تعرض للشمس في نهارك بشي مشيه ولا شميشه راه plan ومهم ليك بزاف. الا ما كنتش كتعرض لها كل نهار حاول تشري شي مكمل vitamine D باش تكمل الاحتياج ديالك ديال النهار. عندك واحد trick ولا hack اخر في اللباس ديالك سميتها ال monochromatic ولا بالعربية احادية اللون، هي فاش كتلبس لون واحد ولا الوان متدرجه في شي حطه. كما كتشوف في ال study اللي دارتها Hockerty.com ان ارتداء الوان احادية اللون يخلق خطا عموديا متواصلا مما يجعلك تبدو اطول وانحف. plan اخر في اللباس ديالك هو حاول اي حاجة كنتي كتلبسها في الفوق ديالك حاول تخليها قريبه للجيب في الطول ديالها، ولا بمعنى ادق ما تكونش هابطة على الورك ديالك. كما دير مع الفوق دير مع التحت. حاول الجينز والسراول ديالك ما يكونوش مفضفضين ولا over، هادشي غادي يبينك وغادي يعطي الانطباع ديال انك قصر. ديما خليك تلبس سليم شوية في الفوق والتحت. وبالنسبة للفوق ديما تفكر هادي قد الورك ديالك ولا هابط عليه بشوية، هادشي كيعني ان ال oversize قول ليه bye. اخر plan تركز عليه هو النعاس ديالك. ما غنزيدك شي حاجة من عندي حيت كما كتشوف هاد ال study ان الناس اللي ما كينعسوش مزيان ما كيتفرزش عندهم هرمون النمو اكثر، الشيء اللي كيؤدي انه يكون عندهم تاخر في الطول ديالهم. اخر plan بغيت يكون عندك وتدخلوا لدماغك مع الاعضاء ديال شوف هو بغي راسك، بغي راسك كما كنتي، بغي راسك عوج، بغي راسك شوف بغي راسك. ما كنقولش لك ما تقالش راسك بانك تطبق هادشي اللي قلت لك، posture ديالك، النعاس ديالك والماكله ديالك، قاد هادشي وبغي راسك كما كنتي. كان معك عدنان مامان، دير لي like، subscribe to my channel وتهلا ليا في راسك bro. I love you bro as you love yourself. I wish you have a beautiful day.